السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفو كوريجيتو واحد الكونترول اللي كيتكون من جوج اكزرسيس. الاكزرسيس الاول هو هذا: دوني لو شيما ايكيفالون دو تيبنا entre A et B. Deuxième question: calculer la puissance dans résistance RR. Voilà. Les données هما هادو: E égale 15 فولت، R1 égale 1، R2 égale 2، R3 égale 3 ohms، R4, R5, RL égale 2 ohms. Voilà. Dans première question: donner le schéma équivalent de type entre A et B. شوف السوليسيون ديالها هي هادي. دونك غنقطعو البارتي نون رومبلاسي وغنديرو او تي اش. من بعد غنكالكيلو لي زيليمون دو تيب اللي هما او تي اش اي ار تي اش. من بعد ملي قلنا غنكالكيلو لي زيليمون دو تيب او تي اش اي ار تي اش، دابا غنكالكيلو او تي اش. او تي اش او بون اش او بون ا اي بي. او تي اش هي من لهنا، يعني دير اي ميثود كالكيلي بها او تي اش. دونك انا غنستعملو الديفيزور دو طونسيون. او تي اش اللي من لهنا هي هادي من لهنا، هي دي او تي اش. غنرسم هنا شنو غندير. او تي اش شنو كتساوي؟ غنديرو الديفيزور دو طونسيون. عندنا هاد ريزيستونس غنجمعوهم فوحدة، وهادي اون سيري. دونك غنديرو او فوا ار 4 على ار 4 زائد ار 2 مع ار 1 فوالا، ومع ار 4 كتساوي اللي هي الى رجعنا لي دوني هنايا. شوفوا ار 4 كتساوي 4 اوم، و ار 3 كتساوي اوم. هي 4 فوق 3 على 7 اللي هي كتساوي 1.71 اوم. هذه هي او تي اش كالكليناها. من بعد غندوزو نحسبو ار تي اش. هذا اكزرسيس تاني. الميثود باش نحسبو ار تي اش: اون كور سيركوي لي جينيراتور دو طونسيون اي كوب سيركوي لي جينيراتور دو كورون. هنا عندنا غير لي جينيراتور دو طونسيون للتذكير. هنا واحد التذكير، هنا هذا جينيراتور دو طونسيون كنديرو ليه كور سيركوي، ولي جينيراتور دو كورون كنديرو ليهم كوب سيركوي للتذكير. هذه هي الشيمه ديال ار تي اش. من بعد غنكالكليو ار تي اش. ار تي اش او بون اش ا اي بي نحسبوها. ار 4 و 3 كيدايرين اون باراليل، كتبوها كيدايرين مع ار 1 و ار 2 اون باراليل مع ار 2 زائد ار 1 كيدايرين كاملين مع 5 اون سيري ار 5. من بعد الحساب غادي تحسبو الحساب عادي، يعني 4 فوا 3 هي 12 على 7 اون باراليل مع 1 زائد 2 زائد 1 هي 3 زائد 5. 12 على 7 فوا 3 زائد 5. انا ما عنديش كالكيلاتريس. المهم الحساب ديالكم غتخرجوه عادي. مثلا باغ اكزومبل انا خرجت ليا ار ايكيفالون ار تي اش 6.08 اوم هي ار تي اش. من بعد غنعطيو الشيما ايكيفالون دو تيفنا، شيما يعني فينالمون شيما فينال ديال تيفنا اللي هي هادي ار تي اش زائد ار تي اش زائد بارتي نون رومبلاسي اي لو كورون اي ار ال ار تي اش او تي اش. من بعد غنحسبو هاد الكورون، غنجبدوه بالوا دو مايل واللي غيساوي لينا هو اي كتساوي او تي اش على ار تي اش زائد ار ال. نديرو الواد مايل غنجبدوه. من بعد ملي غنكالكيلو حنا كورون اي ال عفوا نكالكيلو كورون اي ال. من بعد بويسونس بي ار ار شنو كتساوي؟ اللي هو اي ال او كاري فوا لا ريزيستونس ار ال. اي ال او كاري غنكونو كالكيلنا حنايا ديجا. انا دابا ما عنديش كالكيلاتريس،
غتكالكيليو الكورون، كالكيليو الكورون شحال يحسب لكم القيمة، ومن بعد ديروا لي اوكاري وتصل هي لا بويسونس اون وات. فوالا le terminé de l'exercice 1 et on passe le exercice 2. Le exercice 2 مناش كيتكون من 3 ريزيستانس اي 2 جينيراتور. شنو قال لك السؤال ديالو؟ calculer le courant I3. يعني calculer le courant I3. شنو calculer le courant I3؟ تستعمل اي تيورام تخرج فيه سوبربوزيسيون لو مايل الميلمان، ولكن اسهل حاجه هو ميلمان. on utilise تيران ميلمان. يعني دونك غنحسبو واحد الطونسيون في 3 اللي كاين هنايا. هاد الشيما هادي درت انا ايكيفالون ديال هادي طونسيون او ان هو هذا جينيراتور طونسيون، ار هي هادي، هذا جبتو هنايا لاصقه في ار دو، ومن بعد غنديرو ار 3 في 3 ايكالا اولا اي 3 ايكالا او لا ار ان. غنديرو زائد ولا ناقص؟ غنديرو ناقص حيت الجينيراتور هنا مقلوب. او دو على ار دو زائد زيرو على ار 3. انا غير وضحت هادي ما كديروهاش هادي. واحد على ار ان زائد واحد على ار دو زائد ار 3. من بعد غتحسبها تعطيك ان فالور. انا مبقيتش عاقل الفالور وما عنديش كالكولاتور دابا. تعطيك ان فالور بالفولت. من بعد عفوا السؤال ديالنا ماشي هو كالكيلي كورون اي 3، السؤال ديالنا هو كالكيلي لا بويسونس. كالكيلي لا بويسونس بي ار 3. من بعد غنحسب حنا الطونسيون في 3 اولا اي 3 شنو كتساوي هي ار 3 فوا اي 3. كتامبليك بان اي 3 شنو كتساوي. حنا غنكالكيلو كورون اي 3 شنو كتساوي هي اي 3 على ار 3 ياك. حنا حسبنا الكورون ديالنا دونك بي ار 3 شنو كتساوي هي اي 3 او كاري فوا لا ريزيستانس ار 3. انا حسبنا بويسونس ديالنا اون وات. جو تيرميني لو كونترول. فينالمون هو هادشي اللي كاين. يعني انا عطيتكم غير ابليكاسيون نيميريك نتوما غديروا كالكيل ديالكم، ونتمنى يتنا الاعجاب ديالكم، وشكرا على المشاهده.